السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي المكونين المكونات. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت ندير لكم واحد لا فيديو على لا بارتي دوفوار. دونك هادشي جا مور لا بروميير فيديو اللي درت فيها ديمونستراسيون جينيرال على لابليكاسيون ديال مايكروسوفت تيمز، واللي بالمناسبة كنشكركم على التجاوب ديالكم على لا بروميير فيديو، لي لايك لي كومونتير. دونك هذاك الشيء حفزني باش ندير هاد لا دوزيام فيديو. دونك اليوم غادي نهضروا على كومون كريي دي دوفوار. باغ لا سويت كيفاش دونك هذوك لي دوفوار لي ستاجير غادي يجاوبوا عليهم، وكيفاش دونك حنايا ابخي نقدروا نكونسلتيو دونك لي ريبونس ديال لي ستاجير ونوطيوهم. فوالا دونك بور كريي ان دوفوار، دونك نجيو لا بارتي دوفوار هنايا في المنيو كما كتشوفوا دوفوار. نختاروا لا كلاس اللي بغينا نافيكتيو لها دوفوار. باغ اكزومبل عندي مثلا هاد لا كلاس. فوالا سويفون كريي، نجيو هنايا كريي. بالنسبه للدوفوار كاين دو شوا، كاين افيكتاسيون ولا كيستيونير. افيكتاسيون سي هو ان دوفوار اللي كيعطيكم لو ماكسيموم دو فليكسيبيليتي. دونك غادي نشوفوا بار لا سويت كيفاش. لو دوزيام تيب هو كيستيونير. كيستيونير سي جون كيو سي ام. فوالا ما يقتصرش على دي ريبونس باغ اكزومبل دي شوا هكا اللي كوشيهم لي ستاجير. يقدر يكونوا فيهم حتى تكست ليبر، يعني ريبونس اون طون كو تكست ليبر. مثلا ستاجير يكتب باراغراف ولا يكتب فراز ولا غير. بور لانستون لا بارتي كيستيونير انا كنت ديجا جربتها، ما خدماتش. كريي هنايا نوفو كيستيونير. دونك عندي هذا البروبليم. سوري something went wrong please try again. هذا هو ليرور. دونك سيشن اي دي. قلبت على هاد ليرور اون ليني ما لقيتش حتى شي ريبونس. دونك فوالا دونك على ما دونك الا عرفت الحل ديال هذا المشكل هذا غادي نولي ندير بوتيتر اون فيديو نشرح فيها هاد لابارتي هادي. فوالا دونك غادي نخدموا لوطخ تيب اللي هو افيكتاسيون، واللي صراحه هو اصلا احسن من التيب كيسيونير باسكو يعطيكم كاع لي بوسيبيليتي، توت لي بوسيبيليتي، يعني باش فليكسيبل. فوالا دونك غادي نختار افيكتاسيون. غادي نجي هنايا دونك التيتر غادي ندير التيتر ديال الكيستيونير، باردون تيتر ديال دوفوار. دونك باغ اكزومبل مثلا دوفوار نيميرو 2 هنايا باغ اكزومبل لانتيتولي ديال الموديول باغ اكزومبل مثلا يو ام ال ولا. فوالا دونك ابخي خصني نجي هنايا ندير لي انستركسيون، دونك لي كونسيني ديال هاد الدوفوار. دونك بالمناسبه هاد الدوفوار يقدر يكون كاريمون ان تي بي ولا تي دي ولا اكزرسيس. دونك فوالا ولا كونترول ولا. دونك هنايا تقدروا الا كان عندكم مثلا دوفوار اكزيستون ديجا كاين بي دي اف ولا، تقدروا تكليكيو هنا اجوتي دي ريسورس و تابلوديهم للبي سي ديالكم فورما بي دي اف ولا دوك ولا اللي كان. سينو ما كانش عندكم تقدروا تكتبوا هنا ديريكتومون لي كونسين هنا لو طرافاي افير هنايا. باغ لا سويت كتجيو هنايا بارتي بوين كديروا هاد دونك الباريم مثلا هاد الطرافاي افير سور 2 بوين ولا 3 بوين ولا 5 بوين peut-être 10 points ainsi de suite. Voilà. ولا الا كان كونترول يكون سور 20 مثلا. فوالا دونك هاد الكونترول ياتريبيو باغ اكزومبل ا سيت كلاس لا مثلا تي دي 202 مي ça n'empêche pas انكم تقدروا تافيكتيوها لدوطخ كلاس. دونك بالنسبه مثلا اللي كيقري فيكم مثلا لو ميم موديول بور بليزيور جروب يقدر ياجوتي كاع لي جروب ديالو هنايا يعطيهم لو ميم دوفوار. هنايا تقدروا تختاروا واش هنايا الدوفوار يكون افيكتي لكاع لي ستوديون ولا غير كيلكو ستوديون. و ديرنيير شوز هي كتعطيو لا دات داشيونس، يعني اخر اجل فوقاش لي ستاجير يقدروا دونك يجاوبوا على هاد الدوفوار بلا دات اي لور. فوالا باغ لا سويت كتكليكيو على افيكتي هنايا. دونك انا ديجا كريي دونك دي دوفوار. نمشيو نشوفوهم باش نشوفوا كيفاش انه لي ستاجير يقدروا يجاوبوا عليهم. دونك فوالا دونك ديجا كيما قلت لكم كرييت دي دوفوار. دوفوار ملي كيتكريا كتطلع نوتيفيكاسيون هنايا في لا كلاس بحال هكا. ها هو دونك هنايا مثلا ها هو هنايا اون فوا انا كرييت ان دوفوار لو جودي
هي طلعت نوتيفيكاسيون اللي شافوها كاع لي ستاجير، دونك شافوها هنايا. كرييت عاوتاني ان دوزيام دوفوار، هاي طلعت لا نوتيفيكاسيون ديالو هنايا. دونك مثلا ندخل نشوف دونك هذا هو الدوفوار كيما شافوه لي ستاجير. نكليكي على فيو انسينيمنت هنايا. فوالا دونك انا هذه لا فيو ديالي يعني اون طونك فورماتور. شنو كنشوف هنايا؟ كنقدر نشوف دونك هذا هو الدوفوار، نقدر ندخل له نشوف مثلا شنو كنت كتبت فيه، نقدر نموديفيه. مثلا كنت درت هذا الدوفوار نيميرو 1 يو ام ال، هنايا كتبت لي كونسيني مثلا اللي خصهم ديال هذا الدوفوار. فوالا فوالا دونك sur 2 points مثلا l'échéance. Par la suite لي ستاجير ديالي دونك توصلوا بهذا الدوفوار هذا، شافوه قراو يعني لي طرافاي ا فيغ، ودونك باقي لهم هنايا هما خصهم دونك يجاوبوا على هذا هذا الدوفوار. كاين اللي ديجا جاوب، كاين اللي مازال. باغ اكزومبل هنايا كيعطيك ليطا، مثلا هذا راه الى كونسلتي الدوفوار مي مازال ما جاوبش، كونسلتي. فوالا هادي مثلا جاوبت، هادو تا هما هادو مازال ما طلعوش على الدوفوار. هذا مثلا جاوب هنايا. هادي جاوبت مثلا، هادي جاوبت باغ اكزومبل، هذا تا هو جاوب انسي دو سويت. فوالا دونك هادي كيعطيكم حتى مثلا هادي جاوبت ولكن 2 زور اون روتار باغ اكزومبل. ولا ندخل نشوف مثلا اون ريبونس بحال هادي، مثلا ندخل نشوف هنايا لا ريبونس ديال هاد الستاجير. فوالا دونك هنايا هاهي دونك كيعطيك فوقاش جاوبت، لا دات ولور ديالها، وهادو هما لي فيشي اللي ابلوداتهم هي، يعني هادو هما لي ريبونس ديالها. دونك هنايا كنت انا عطيتهم ديفوار باش يصاوبوا ان شيما، جوغ دو شيما هو هذا. دونك هي جاوبت هنايا، عطاتني هاد لي دو فيشي صيفطتهم، دونك هادو هما لي ريبونس ديالها. دونك هادي لا ريبونس نيميرو 1، هادي لا ريبونس نيميرو 2. دونك انا هنايا نقدر نجي ونشوف هاد دونك لا ريبونس ديالها. نقدر نتيليشارجي مثلا هنا كما كتشوفوا بيتر ما كيبانش لا ريبونس مزيان. نقدر نجي ونتيليشارجيها، نقدر نشوفها مثلا هكا في هكا مكبره فوالا كوم سا، نشوفها دونك نشوف لا ريبونس ديالها. و باغ لا سويت نوتي مثلا، نقدر نعطي دي كومونتير ونعطيها لا نوت ديالها مثلا فوالا غوتورني. هي باغ لا سويت هادي توصل بلا نوت ديالها. فوالا دونك سي تو بور اجوردي. فوالا دونك نتمنى هاد لا فيديو تكون فادتكم. حتى مرة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.